جوزها بعتها لعندي عشان تتعلم الدونات. تارا. okay سحورة، اول شيء بدنا نص كيلو طحين. okay. بدك تديري له معلقتين خميرة وثلاث معالق سكر. حاضر. وبالاخر 50 جرام زبدة. اترك الملح علي هيك شيء. طيب يا سحر، وإسا بس بدك تدعكيهم بايديك. طيب. والله ياكي شاطرة، ما اشبك شيء. قلت لك انا معلمة. شو مالك؟ يلا قوي ايدك. اول مرة بحياتي بعجن. okay، عندن بالبيت هن جوزها اللي بعجن. okay، وإسا بس بنفقس فوقها. يا هون في وين دم. قشرة؟ لا خليه للدم، فيه بروتين. والله طلعت بتعرفي تفقسي بيضة يا سحر. wow. وإسا بس بندير عليها الحليب الدافي. okay. طيب سحر، بثلاث كلمات اوصفي لنا حالك. عمري 29 سنة، عندي بنتين، بحب السفر، بحب اقعد لحالي. او مريومة، تعالي سلمي عليهم. hello. لا إسا هي العجينة بنريحها شي ساعة، وإسا بعد ما مرق ساعة بنديرها هون. شوفي صحيح انه إسا بتلزق كتير، بس بعد ما ندعكها منيح حتصير منيحة. اساعدك؟ اه يلا هيك. وإسا بس نرجع بنخليها تخمر شي نص ساعة ومنرقها. ولا؟ يلا نقليهن نزين. تعيدها حتطلع احلى. wow سحر، مريومة تعي شوفي، هاي تبعيتي وهاي تبعيتي. شو رايكم؟ يلا ندوق.